تعقب ال moment تاعك. انا ما كان هنا عندك moment. هذيك la période. période تعقبها وخلاص، هذاك ما كان. عندك قدام حل وعندك قدام حاجه، وانت اعرف كيفاه اربح المليحه وسقسي، بدل البلاصه، ما لقيتش بلاصة بدل المدينه، بدل على باليش انا روح، كاين بلايص فيهم خدمه، فيهم سكنه، فيهم كلش. وهذا راك كل واحد وكل واحد وزهرة، مش كل واحد زهره، كل واحد وهكذا كيف مكتوب تاعه. مكتوب تاعو كيف واش يعقبها. كتب له. هذه هي خاوتي، راكم شفتوا يعني اني بارطاجيت معكم هذا la vidéo مع خويا وحبيبي، وراكم شفتوا هو هذا الراي تاعه، وبارك الله فيه. ونختلفوا وكل واحد كيف يشوف وكل واحد كذا، وراكم شفتوها هي الصدق والمصداقيه باذن الله. اني بارطاجيت معكم هذه الحكاية كيما حكاها كيما قالها، وهذا رايه صح، انا نصدقه على حسب la souffrance اللي عاشها هنا في هذه البلاد. وكاين اللي يزيد يقول لك مثلا البرتغال ما تصلح لوالو، كاين اللي يقول لك انا براني منها من كواغط. كل واحد يعني الافكار الناس تختلف. كاين اللي جا هنا مثلا قعد 2 mois، 3 mois، ادى carte résidence و avança، يقعد يشوف فيها هي. معناها هذه اراء يعني باه نتفاهموا خاوتي ونحترموا بعضنا، وكل واحد وعنده المنظور تاعه على حسب la souffrance كيما يعني والله مثلا يعني انا قدام الواحد تلاقيت معاهم يعني من تاوعنا الجزيريه، par exemple النساء ولا الرجال، قدام من واحد تلاقيت معاهم بال nationalité تاعهم ولقيتهم عايشين هناك شغل، حبيت سقسيهم، سقسيتهم قلت لهم انتم راكم بال nationalité تاعكم واش راكم ديروا هنا؟ انا راني مازال ما زدتش الكارطه تاعي وراني باغي نهبل يعني من البلاد. كيف راكم انتم بال nationalité وقاعدين هنا و normal؟ كل واحد عايشين يجي يقول لي bien. واحد قالك يقول لي عايشين انا bien. هنا عايش bien، واحد يقول لي انا لقيتها لهنا bien، واحد يقول لي رحت وما لقيتش راحتي لهي وليت لهنا. كل واحد تسمى وكيف يعني كل واحد تختلف في أيوة، كل العقليات، واحد الناس تختلف، كل واحد وكيف تاعه، كل واحد وين كل واحد يتخمم، كل واحد وين يرتاح. ايوا، كل واحد وين كتب له ربي رزقه. وكل واحد وكيف. كيما par rapport ليا انا نهز كواغطي نروح نزور البلاد، نروح par exemple فرنسا شغل تخدم صح. حواس، ما على باليش، عندي la famille ندور عليهم كلش، صحابي كلش، mais نولي نخدم لهنا parce que علاه لقيتها لهنا، مش بالنسبة لي انا لهنا خير، parce que على خدام في ال métier تاعي، ساكن ماكل، ساكن عليهم، ماكل عليهم، شارب عليهم، cuisinier، سلاك ثاني comparer جو راك شيف بفرنسا. في la cuisine إيه. ايوا، تكومباري بفرنسا، par exemple نروح نخدم انا في فرنسا، نروح نخدم على باليش في ال noir ندي هذيك 1300، 1400 حتى ل 2000، نخدم cuisinier كواغطي réglo، كلش réglo، ندي 1500 ولا هذاك. والحمد لله، و même temps نهز ال passeport تاعي نروح بالدبلوم تاعي نخدم في بلاد واحدة اخرى ولا هذا، كلش مريكل. وكل شاء الله. واحد وتخمامو، وانا مانيش انا مانيش نقول لك سهله، صعيبه، c'est vrai، parce que كل اي واحد يتعب فيها وتشوف بزاف حوايج وتعيش بزاف صوالح، وشنو الواحد يكون ثاني يقاوم. لكن على اي واحد واش توجه هذه الكلمة او هذا السؤال الاخر، واش تقول لاي انسان يحوس على كواغط، يقول لك انا راني جاي l'Europe ساعة نحوس على carte résidence، واش تنصحه وين يروح وين يجي؟ bien sûr كاينين جماعة راهم لهنا، راهم دوك كيما نقولوا دوك وين بداو يديروا في ال manifestation تاعهم. دوكا وين بداو يديروا ال manifestation تاعو، وتجي زعما باراد زعما تقول له بالك صعيبه، يقول لك ما تحكيليش خلاص، يقول تحكيليش لك خلاص، راني أنا معقب وصلت ولا هذاك. بلاصة تاع ça y est. c'est bon، يقول لك normal نجي نعقبها نرقد برا، المهم نهز كواغطي ويروح يزور فاميلته، فهمت؟ هذه هي الحاجة المليحه، الواحد ثاني يشوف الحوايج المليحه، يعني تهز الكارطه تاعك براسك، تكون بلا زواج ولا تكون صغير كيما par exemple 27، 28، تهز الكارطه تاعك وحدك براسك، ماكش مزوج، طلعتها وحدك، تهبط وحدك، بعد تكون بال nationalité تاعك ثاني براسك، هي مش كيف كيف الحاجة. هي مش كيف كاين كيف ثاني différence، تروح إيه. تهزها في فرنسا بالزواج، ما على باليش انا غل، ما على بالي انا. خويا انا بغيت نهز الكارطه تاعي براسي وجيت لهنا ومتقبل كلش، متقبل خويا، رقدت برا، رقدت في l'hôtel، رقدت طونوبيل، كليت برا، ما كليتش، جعت، شبعت، هذه كل فاتت علينا وكل واحد يقدر لها صاحبي. رانا جينا ما على باليش انا، ايوا دوكا الواحد اللي جابوه لهنا ما جابوش خير. رانا كل كيما نقولوا في البلاد كنا يعني comparer بالبلاد، واحد يقول الحمد لله وخلاص، راني الجماعة راهم في البلاد راهم يعانيوا وهكذا. تما الواحد يصبر على ربي وخلاص، ما الواحد c'est vrai تتقلق شوي وهذاك، mais صبر. على ربي. L'essentiel اي حاجة ماكش راح تلقاها مفرشه بالورد والله. ما كاش منها وين. تما لازم كاش منها. تتعب عليها وتصبر عليها. ما كاش منها. والواحد هذا كيما هو نقولوا هذا يسعى. هو هذا هو يسعى. السلام عليكم. سي هذا هو à mon avis تاعي زعما اني نقول نحكي على الايجابية اللي راهي شايعه في البرتغال، اللي هي انك تدي carte résidence. وما كاش حاجة انا تجي سهله. واحد من الناس، انا كاش واحد حاجة من تجي الناس سهلة. ندخل par exemple كي ندخل تيك توك نشوف انور، نشوف قدام واحد اللي يهضروا عليه البورتيغي، ندخل والله عندي هكذا زعما شغل كاينين حوايج زعما نعرفهم، mais non ندخل ونبقى نسمع نشوف بزاف صوالح، كاينين بزاف صوالح ما نعرفهمش. ما على باليش بيهم، نشوف شغل نحب نعرف واش راني نحوس انا برك، فهمت؟ ما نحبش نعرف حوايج اللي نعرفهم انا، نبقى نسمع له. Normal وشغل نتحيل، واي واحد par exemple راه يحكي ويجبد ويوري للجماعه، اخويا بارك الله فيك وكمل فيها parce que الله يحفظك. parce que حنا كيما نقولوا نهار جينا ما لقيناهاش هكذا، شغل عينا باه نشوفوا الناس هكذا يوريو لنا وينعتوا لنا، ما لقيناش. صح. ما اي واحد انا نشوفه يهدر ويعني يحكي للناس كيف تخرج، كيف تدير، كيف منا، يا خويا بارك الله فيك، وكما إن شاء الله. نقولوا يعني بزاف ناس راهي تستفاد حتى انت منكم. خويا بارك الله فيك، بارطاجيت معنا هذا la vidéo، الله يجعلها في ميزان حسناتك. إن شاء الله. وخوتنا ان شاء الله اللي راهم يشوفوا فيك، نقول لكم ان اي انسان عنده اي استفسار او اي سؤال مرحبا به يجيني على الانستغرام. حاجة واحدة اخرى ثاني ديروها في بالكم، ان رانا نختلفوا كل واحد والراي تاعو، ولكن باحترام. حتى انتم اللي راكم تشوفوا الفيديو، اي انسان يكومونتي من حقه يشوف البرتغال اي صوره يشوفها، لكن لازمنا نتفقوا على حاجة واحده، ان هذه هي بلد الاوراق، هذه يعني مفروغ منها. مش بلد الحلم. مش بلد الحلم. OK صديقي، بارك الله فيك وميرسي نعم، beaucoup. تشاو. ويعطيك الصحة على هذا la vidéo، والله remercier خويا مرة اخرى لانك إن شاء الله. يعني انا كي قلت له باه نديروا فيديو كذا، والله صدقوني ما كناش زعما رانا اورغانيزين حتى حاجة والله زعما. جيت يعني والله والله جات هكا جيت زعما والله جيت par hasard، والله. نسقسي على حاجه. جاي سقسيني على واحد الحاجة هضرنا فيها. هضرنا فيها. ووفق ربي ودرنا يعني لكم الحمد هذا لله والله. الفيديو. قدام حاجه، يعني قدام حاجة تغيب لي فيها نعيط له والله ذاك والله يعني يوريني نتمناو كلش. إن شاء الله، نتمناو إن شاء الله parce que ثاني ماهيش زعما شغل ال moment تاع تهز الكارطه تاعك c'est bon خلاص هذاك. تكمل، أيوة. كاينين بزاف صوالح ثاني لازم نعرفوهم، كاينين الجماعة اللي تحب تطلع بعد والديها. يخمم plus tard، oui. ايوا ثاني بزاف، كاينين بزاف حوايج تزيد من بعد تزيد تحب تعرفها، تسمى الواحد يهز شوية معلومات باه من بعد الواحد ما يتغبنش، هذه هي. ان شاء الله، ان شاء الله. أي بارك عرف الله الصواب. فيك وربي يحفظك وبارك الله فيكم انتم ثاني. واو كيما راكم باه تعرفوا إن شاء برك الله. راني هذا la vidéo راح نبارطاجي معكم كيما راه، ما راح نزيد فيه ما راح نقص فيه، باه تعرفوا باذن الله، يعني باذن الله ان انور فلوق راهو محل للصدق او مصدر الصدق والمصداقيه باذن الله عز وجل. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ودائما وابدا كان معكم اخوكم انور فلوق من قلب الحدث. اش راح نقول درك؟ non. Non، non. خلاص. Non، ما تقوليش ربي تعب عليك. يحفظكم. ما تقوليش bonne année، ما تقوليش بهذا. صاي ما نسيتش، ربي يحفظكم. والسلام عليكم. والسلام عليكم.